Bonjour la famille, Inch'Allah garakoum la c'est des travel vidéo جديد. Bon le vidéo تاع اليوم super important les étudiants اللي يحبوا يجوا هنا يقراو في فرنسا ولا راهم ديجا هنا في فرنسا. في هذا الفيديو حنهضر لكم على لو ستاتيو étudiant entrepreneur. نفهمكم شنو هو لي زافونتاج تاعو واش تقدروا تستفدوا من هذا لو ستاتيو. وقبل ما نفهمكم شنو هو هذا لو ستاتيو نقول لكم علاش حبيت ندير هذا لا فيديو كيس كي ما بوسي ندير هذا لا فيديو. Déjà, la plupart des étudiants qui viennent en France ou qui travaillent dans des domaines différents, que ce soit droit, commerce, etc., qui commencent leur carrière, beaucoup malheureusement, mais ils ne trouvent pas de domaine. Donc, qu'est-ce qu'ils font? Qui commencent le diplôme, soit ils renouvellent la carte séjour, parce que qui commencent la formation تاعك تموت لك la carte séjour. Donc, باش يرونوفليو la carte séjour, soit يروح ينسكريو un autre master, ولا يروح يقرا ينسكري في école يخلص je sais pas 3000 4000 5000 euros l'année, ولا pour la plupart يبدلوا le statut يديروا auto-entrepreneur ماشي étudiant entrepreneur هذا اخرى يديروا le statut auto-entrepreneur. Mais le problème c'est que tellement ils s'y prennent à la dernière minute parce que مداروا حسابهم بلي حيلقاو خدمه في الدومين وما يلقاوش tellement à la dernière minute يروح يبدل الستاتيو تاعو يولي يفتح سواء يسقسي عباد ولا يسقسوا دي بيرو سبيسياليزي في هذا الشيء يروح يبدل الستاتيو تاعو في بروجي اللي ما يعرفلوش اصلا ما بريبارالو ما يعرفلو ما عنده اكسبيريونس فيه سواء سوسيتي دو جارديناج ولا لو سيكوريتي ولا بانتور ولا جو سي با انايا وهو اصلا ما عندوش الاكسبيريونس في هذاك الدومين يولي البروجي تاعو ما يمشيش يولي راح يخدم اكوتي سواء اون نوار ولا يخدم خدمه واحده اخرى باش يخلص لي زامبو تاع هذاك لونتربريز اللي فتحها باش يقدر يرينوفلي لا كارت سيجور تاعو. دونك سي فريمون ان بروبليم. علاش باسكو اصلا لي زيتيديون كي جابوا ديبلوم وما داروش حسابهم ان بلان بي تاع ان بيزنس يقدروا يديروا ستاتيو. شنو هذا لو ستاتيو étudiant entrepreneur؟ باش هذا لو ستاتيو لازم كامل العباد يعرفوا له كامل هاد لانفورماسيون كامل يعرفوها كسوا لي زيتيديون اللي مازال ما جاوش ولا لي زيتيديون اللي راهم هنا ديجا في فرنسا. لو ستاتيو هذايا كاين ان اورغانيزم هنايا في فرنسا اسمه بيبيت. سي اون بلاتفورم وين تروح تنسكي فيها وتعطي لهم ليدي تاعك ولا البروجي تاعك وتعمر كامل لي زانفورماسيون على البروجي علاش حبيت دير البروجي وشنو هو البروجي لي تا دافونسمون دي بروجي اكسيتيرا. واذا قبلوا لك لو بروجي تاعك دوك فهمكم واش لي زافونتاج اللي تكون عندكم اذا قبلوا لكم لو بروجي تاعكم اذا قبلوا لك البروجي تولي عندك لو ستاتيو étudiant entrepreneur. علاش قبل ما نفهمكم لي زافونتاج واش يعطوا لكم هذا لو ستاتيو نقول لكم علاش. باسكو لازم نتوما لي زيتيديون اللي مازال ما جاوش ولا سورتو اللي مازال ما جاوش قبل ما تجوا لهنايا تخموا على ان بيزنس تحبوا ديروه ان بيزنس اون ايدي ولا باسكو اون ايدي ماشي في نهار صدير عفسه لازم تميجوتيها لازم تخمم تسقسي اكسيتيرا. دونك تكون عندك اون ايدي باش كي تجي لهنايا وتبدا القرايه تاعك اون طونك ايتوديون دير هذا لو ستاتيو يقبلوه لك تقدر ديفلوبي ليدي تاعك. لو ستاتيو هذايا واش يعطي لك؟ ديجا يعطي لك لورغانيزم هذا يعطيك ان اكومبانيومون تكون عندك دي توتور ان بروف و دي بروفيسيونيل دو دومين يونكادريوك واسمو يعاونوك في البروجي تاعك يعطوك ان اكومبانيومون في البروجي تاعك. وثاني حاجه بلوز امبورطونت سي كو يعطوك اكسي ان ريزو ان ريزو بروفيسيونيل اللي يعاونوك في شاك ايتاب تاع البروجي تاعك. باسكو كما على بالكم لو بلو ديفيسيل كي تبدا بروجي هي البديه سي دو كومونسي. علاش سي ديفيسيل؟ باسكو الديبي ما تعرفش من تبدا لها ستادير كل حاجه مشكل. انا بتيت بارونتيز نعطيكم اكسبيريونس بروفيسيونيل نعطيكم اكسبيريونس بيرسونيل تاعي. انا كي بديت البيزنس تاعي كنت او ديبي كنت وحدي سيتي ديفيسيل. ديجا عندك بليزيور اسبي. ديجا كي تبدا لانفراستركتور وين تكري واش تكري وكيفاش تسكم الحاله سي ان بروبليم. سي كوتي اي تي كوتي انفورماتيك سي ان بروجي كوتي بيرسونيل تلقى عباد يخدموا معاك سي ديفيسيل تاني. دونك كامل هاد لي زاسبي سي ديفيسيل او ديبي. ديجا باش نعطيكم ان اكزومبل. ديجا كوتي بيرسونيل باش نلقى انا اون بيرسون في الخدمه باش نلقى اون بيرسون نخدمها موتيفي و كومبيتونت اي سور 5 بيرسون بالك نلقى اون او دو بيرسون اللي تصلح. وباش تفورمي بيرسون لازمك دي موا مينيموم 3 4 موا باش تفورمي بيرسون باش تولي مينيموم اوبيراسيونيل. فهمتوا هادو كامل سي ديفيسيل او ديبي. ديجا اصلا باش تلقى بانتر باش تكريت حانوت باش يبانتو لك تبدا تسقسي اسمع ما تعرفش بانت مليحه انا عارف خدام
حكايه. دونك هنا هاد لو ستاتيو كي تكون قبلوا لك هاد لو ستاتيو هاد لو ريزو واش يسمح لك يكون عندك حبيت تلقى وين تكري لو ريزو هذوك يعاونوك يعطوك يورينتيوك فيغ دي جون يعاونوك. عندك بروبليم في السيت انترنت حاب تفتح ان سيت انترنت ولا كوتي انفورماتيك عندك مشكل يورينتيوك فيغ دي جون يعاونوك في العفسه هذه. عندك بروبليم دو كومونيكا سادير كومون فير لا كوم لو بروجي تاعك ايتترا يورينتيوك العباد اللي يعاونوك في هذا لو تروك. دونك كي تكون وحدك هاد العفايس ما عندكش سادير لازم وحدك تلقى. هاد على بها سي تري انتريسون هاد لورغانيزم سي كو يعاونوك سادير يعطوك لو ريزو يعطوك كامل لي ديريكسيون باش انت تقدر تمشي البروجي تاعك comme il faut. وحاجه ثانيه امبورطونت سي كو تكون افيك دي جون c'est-à-dire تكون entouré avec des gens et qui t'inspirent. c'est-à-dire كي تكون عندك لو ستاتيو تولي تخدم avec un collectif. c'est-à-dire تكون عند y a beaucoup d'étudiants ماشي غير انت يقبلوهم في دي بروجي تولي تخدموا ensemble و tu t'inspires des gens. c'est-à-dire انت ديجا اصلا تقدر تلقى d'autres étudiants عندهم un projet qui se rapproche du tien ولا وين c'est-à-dire البروجي تاعك تقدر تفيزيونيه مع البروجي تاعك ولا تولي تقدر ديروا ان بروجي اون كوم ميم اصلا ديجا تقدر دير بروجي ماشي وحدك. اذا جيت افيك ان امي هنا في فرنسا ولا c'est-à-dire ان امي ولا اون امي اللي فولي تو لي دو ديروا بروجي وتخموا على ايدي تقدروا ديروا في لا بلاتفورم دوموندي اون دوموند اون كومون ميم ان جروب ماشي اذا حبيتوا في 10 كامل. دونك سي سا دونك تكون عندك ام كوليكتيف يعاونوك. هذه تري امبورطون تاع ماشي كامل الناس عندها هاد لوبورتونيتي وتكون عندكم لوبورتونيتي داسيستي ا دي زيفينمون دي ورك شوب دي فورماسيون اونتربرونيا بليزيور زيفينمون اللي يعاونوك في البروجي تاعك. تولي تتعلم شنو هو لونتربرونيا كومون تعمل البروجي تاعك كومون ديفلوبي البيزنس تاعك في لا كومونيكاسيون كيفاش دير في السيت انترنت كيسكي بلوز امبورطون كيف تفتح سيت. Donc tout ça c'est très important يعاونوكم في البروجي. ثاني تكون عندكم une possibilité d'aide financière. c'est-à-dire le projet تاعك il est intéressant ou demander une bourse يقدروا يعاونوك يقدروا يفينونسيو لك le projet. كاين même des concours annuels اذا ديت le concours يعطوك une somme d'argent. donc très très important. et faut pas تتكلوا تقولوا خلاص عطوني الفيزا في فرنسا donc sauvé c'est bon. ça marche pas comme ça. تقدر que ce soit هنا في فرنسا ولا dans un autre pays ماشي كامل لي ديبلومي يخدموا في الدومين تاعهم. دونك ديروا حسابكم وفريمون هنا يعاونوا لي عباد اللي يحبوا يديروا بروجي يعاونوا باسكو هما يستفادوا من هذا الشيء. تخلص لي زامبو تخدم عباد. دونك هذا هو واش يحبوا واحد برودكتيف يخدم العباد يخلص لي زامبو ماشي واحد يدي برك. دونك ومليح عليكم تانيت مام لا فان مام لقيت خدمه في الدومين تاعك لقيت ماستر كملت لقيت الدومين تاعك هذاك لو بروجي اللي خممت عليه وديفلوبيتو مع الاورغانيزم تقدر تابليكيه ثاني تابليكي يولي يدخل لك ان ريفوني سوبليمونتير. ما تقدر ميم تابوندوني القرايه واش قريت ولي تخدم في البيزنس تاعك. انا نعطيها لكم ديكسبيريونس بيرسونيل. انا نحبش نبارطاجي ما في بيرسونيل bien نعطيكم d'expérience personnelle. pendant des années j'ai cru كنت حاسب بلي راني حاب عفسه في الدومين تاعي. كنت انجينيور بتروليي اكسيتيرا خدمت اكسيتيرا في الدومين اي تو. بعد لقيت بلي سي با ما فوا وليت خدمت ان بروجي بيرسونيل كي الحمد لله كي تري بيان مارشي تو سا. دونك دوكا تعطيني مليار ما نوليش نخدم في الدومين تاعي. هذه سي une expérience personnelle. انا ما نحبش نبارطاجي ما في بيرسونيل مي هذه جوست بور فوز انكوراجي. انا جو فول دي بوندون دي زاني حبيت نخدم انجينيور بتروليي وكي خدمت انجينيور بتروليي ما لقيتها بلي مانيش حاب هذه و جيتي في بور اوت شوز وخدمت الحمد لله خدمت البيزنس و سا بيان مارشي وهذه هي. دونك فوالا faut pas vous dire هذيك c'est bon, c'est-à-dire حبيت le domaine, je vais à tout prix ما نخممش على plan A plan B. mais voilà, donc كنت حاب هذاك le domaine mais j'avais un plan A plan B. c'est pour ça que كي لقيت بلي ماشي domaine ماشي c'était pas un truc fait pour moi. le plan تاعي B خدمته il a bien marché. donc c'est ça. تقدر انت تقرا تخدم تجيب الدبلوم بعد تخدم في خدمه تقول ما وسي ديفيسيل. باش نعطيها لكم سي ديفيسيل تبدا بروجي وحدك وبالبديه. سي ديفيسيل لي بروميير زاني سون ديفيسيل سورتو كي تكون وحدك ما عندكش ان انتوراج يعاونك ولا دي زامي ولا تيلمون ديفيسيل.
سي بور سا هاد لوبورتونيتي سا متوني ا كور نبارطاجيها معاكم باسكو ما تقدروش تصوروا شحال سي امبورطون تكون عندك اون ايد او ديبي اون اورينتاسيون. كي تكون وحدك سي لا غالير، اي عفسه ستا مشكل كيما يقولوا، اي عفسه مشكل والله، غير حاجه نابورت كوا تقول والله غير كي تبدا تخدم تفتح بروجي وحدك تشوف. سي بور سا انا جو كونساي ديروا اون بتيت ريشيرش على هذا لو ستاتيو، نخلي لكم لو سيت اكسيتيرا كي ان شاء الله، باسكو علاش ما يعطوكش الغوفي هذا العام، ان جور ou l'autre تقدر تجي لهنا في فرنسا en tant qu'étudiant. سي دي ميليي يجوا شاك اني، سي دي ميليي كون كامل العباد يعرفوا هاد لوبورتونيتي والله غير بوكو دو جون يجوا لهنايا عندهم مهنه ولا عندهم اين ايدي ما يديفلوبيوهاش، تموت لهم ليدي تاعهم. دونك فوالا ان شاء الله استفدتكم بلا فيديو، وخلي لكم لو سيت اون ديسكريبسيون تقدروا تنسكريو وتعمروا برك ديروا لا دوموند تعمروها اذا ما عرفتوش اكسيتيرا. اذا ما عرفتوش تعمروها ايتو، شفت بزاف دي كومونتير يقولوا لي ما عرفناش، نسيي ندير نوت فيديو باش نفهمكم فيها باسكو سي فاسيل. ليسونسيال ان شاء الله استفدتكم في لا فيديو، ما تنساوش تبارطاجيو وتابونيو وديروا جيم باسكو يا دوت فيديو ان شاء الله هم جايين، ونتمنى لكم ان شاء الله كامل تجيبوا الفيزا، ونتمنى لكم النجاح وتهلاو في روحكم. يا لا بروشين فيديو ان شاء الله.